مرحبا شباب، فديتكم انا. Can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Hate to get crunk. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا اليوم ما اقول لكم احلى يوم، بس اليوم يعني يوم مميز عندي، والحمد لله والشكر قدرت اوصل 400 الف مشترك، وانتم وعدتوني انه توصلون 400 الف مشترك، وانا ما قدرت اي شيء اسوي لكم، بس اقول لكم هذا اليوم يومكم، وهذا اليوم اللي قدرت اسوي لكم اياه، اسوي لكم كيكه. اعذروني كيكه صغيره يعني، وانا احبكم واعزكم، وشكرا لكم لان انتم وصلتوني الى 400 الف مشترك، وان شاء الله ان شاء الله 500 الف مشترك والى المليون. انا طافر على المليون ان شاء الله. وهاي بوسات للشباب وهاي بوسات للبنات. طبعا كلكم احبكم، واليوم قدرنا يعني نضرب عصفورين بحجر واحد. شلون عصفورين بحجر واحد؟ اليوم حدوري نجح والحمد لله، وادم ان شاء الله قريبا راح ينجح، بس حبينا نقعده ويانا لان راح نشجعه. يلا ادومي وحدوري، هذا حدوري. أنا نجحت. مرحبا شباب، شلونكم؟ شلون أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. أنا نجحت وأنا محضر له هدية لمن تاتي. محضر لك هديه، هديه تخبط يعني، هديه اسكت وخليها. وان شاء الله انا نجاحها قريبا. ادعوا له، ادعوا له. ادعوا لي. وتحياتنا الكل اللي جاي يمتحنون، وان شاء الله اتمنى لكم النجاح الدائم ان شاء الله. طبعا هسه راح نروح نجيب الهديه قبل لا نبدي نسوي الكيكه، بس قبل كل شيء نريد تفزمون ام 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 المقطع. طبعا هاي الهديه مال حدوري، وطبعا مقصرين وياك احنا كلش، وعذرنا حدوري، ونحب نفتح الهديه سوا ان شاء الله. يا الله ان شاء الله حلوه تعجبك. هاك حدوري، افتحها بيدك بس تحركها. لا لا. تتوقع شنو؟ تتوقع شنو؟ ما أدري. يلا افتح. يا الله. يلا. شوف خاف تقول. عشان. سوينا لك ورقة قلب، مبروك النجاح، أتمنى أن ينال إعجابك. هذا جلاد مال السنة الجاية إن شاء الله. راح يبكي. لا لا بعد. وهذا الجلاد الثاني. هاي الهدية. خاف تقول ما يكفي. تعال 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 تعال، خاف تقول. وهاي هديتك، ها. مبروك. يلا، مبروك. مبروك النجاح. راح يبكي، راح يبكي. والله راح يبكي. بجي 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 بجي. وأنا بنت. يا، بابا، اعطيه هديته، اعطيه هديته. اعطيه هديته هاي. ماما، ماما، لا يبكي، طيب، ماما. والله راح يبكي. أعطيه ماما. والله راح يبكي. لا يلا حدور، يلا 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 قعد، يلا قعد، خلينا نكمل الحلقة. تعال شوف حدور صار فيه. طبعا والله العظيم أنا طبعا حدوري انتهى. دموع. ضاج. هاي دموع بعيونه، فأنا شو راح أسوي؟ أبد لا توخرها من عينك، أبد أبد، فهمت؟ أبد لا توخرها من عينك. لا تباوع. لا تباوع. سوى ضحك. ها شنو رايك هسه؟ صار صدق. طبعا خطير. شوف وجهه. حضرنا حدوري وهاي قلب حق، هو يستاهل اكثر من هيك. وهذا ادم، طبعا ادم ما نجح، بس احنا ما نقدر الا نعطيهم الهديه سوا ان شاء الله. وهاي ادوم هديتك، ادوم هم ما يدري هديته شنو. طبعا اتوقع فرح حدوري اكثر من ادم، لان ادم ما جاب النتيجه. بس حدوري قبل شويه وهسه شفتوه، وهسه الحمد لله والشكر نجح المقلب. يفزون ام. ام المقطع. عايزكم تفزون ام المقطع. خطيه سوت بيه مقلب، وهاي اكثر شيء تطلب تسوي بيه مقلب. وهسه نبدي نسوي. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. يا جميل انا وين يا جميل. هسه نبدي نطفي الأضوية نسوي لكم. بس اريدك تشاركنا. ها هلا لا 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 هلا لا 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 هلا لا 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 واي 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 واي. شوف النقده. الى هنا ينتهي المقطع. ان شاء الله شباب عجبكم هذا المقطع، ولا تنسون اشتراك وال like، لا تنسون الاشتراك وال like، وان شاء الله نقدم لكم فيديوهات احلى من الفيديوهات السابقه. من نوصل المليون نسوي لكم اكبر من هاي الكيكه، يمكن من الركن للركن. يلا شباب خلينا نقص الكيكه سوا. يلا الله محمد الله وقف واخر واخر. هاي شوف شوف تسمع. تعال تعال لا لا تمزح. شوف شنو شايف. بارك بارك. انتظرونا في محافظات العراق، تابعونا. كلمة. باي باي.